السلام عليكم. الفيديو ديال اليوم غيكون عبارة على واحد المقدمة ديال سلسلة ديال الفيديوهات اللي غنشرحوا فيهم المميزات والخاصيات ديال ال plateforme ديال Micro COD Manager. هو واحد النظام مغربي معمول خصيصا للتجار الالكترونيين باش يسهل عليهم la gestion اليومية ديال ال business ديالهم. الهدف هو تربح الوقت وتنقص الاخطاء وتقدر تكبر ال business ديالك، اي انك تقدر تسكيلي وانت مرتاح. الا كنتي باغي تركز على البيع والتسويق، ف Micro COD Manager تقدر تكون هي الحل المناسب ليك. وخلال هذه السلسلة ديال الفيديوهات غادي نشرحوا لكم كلشي خطوة بخطوة باش تستافد من جميع المميزات ديال ال système. اول حاجة غنبداو بها هي la création ديال ال compte ديالنا في Micro COD Manager. من بعد ما كندخلوا الموقع ديالنا اللي هو microcodmanager.com، اما كدير la création ديالك اللي عاديه، السميه، الايميل ديالك، mot de passe، نمره التليفون ديالك، وكت accepter les conditions وكتكليك على s'inscrire. طلع لك هاد الواجهة اللي هي هكا. اول حاجة كتطلع لك هي ال tableau de bord. ال tableau de bord ديالنا كتطلع لك على هذا الشكل. اول حاجة كتشوفها قدامك هي la configuration ديال ال compte MCM ديالك. هادشي اللي غادي نشوفوه ان شاء الله في الفيديو الجاي.